السلام عليكم عشق مشمتانا في فيديو جديد. في فيديو اليوم باش نوريكم كيفاش تتفرجوا على قنوات العالم الكل، دول الكل، اي قناة حاجتكم بها تلقاوها بعد ما تتبعوا الحلقة هذه. Donc ال programme اسمه Filmon TV، بالطبيعة كما قلت لكم ب programme اسمه Filmon TV، يخدم ببلاش. Déjà هو installé، mais باش نوريكم كيفاش télécharger وه. سهلة برشا معناها ال méthode، وان شاء الله ما تخرج بيه. هو تنجم تلقاوه على ال Play Store ولا على ال App Store، ولا télécharger وه عادي معناها simple من ال PC كما باش نعمل هنا. Donc كذا كانكم Windows 7 ولا XP ولا معناها Vista ولا اي ancien Windows، معناها نخليكم lien في description. Donc واذا كانكم Windows 8 simple برشا، donc تحلو تمشيو لل store، تحلو store عادي، والا كتبوا تصوفوا في تليفونكم معناها تنجمو تلقاوه بلاش على ال App Store ولا على ال Play Store. C'est برشا. Donc تكتبوا Filmon TV، Filmon TV، donc تلقاوه هذا، ت cliquer و عليه، تعملوا installation. Donc télécharger tout ça y est. بعد ما télécharger و، donc بعد ما تكمل l'installation تلقاوه لهنا. Donc وتحلوه كيما تشوفوا باش يخدم عادي simple على الاخر الحكاية، وتنجمو تفرجوا بها على قنوات الكل. Donc لازم تتبع بال connexion. Donc نستناو شوية يسكر مرة. باهي، هما قنوات الكل. Donc كيما باش تشوفوا كل بلاد عندها قناتها، عندها تنجم تلقاو فيه زاد أفلام، كل شيء. باهي، أصبر لينا ي télécharger و كيما هاك كيما تشوفو. Donc ناخدو exemple، معلش مفهومش مقارنة كل خاطر الخارج، مثلا ETV Live. Donc ن cliquer و live، والا تبغوا تشوفوا ال guide نتاعها مش باش تعدي، وتنجمو زادا ت recorder و ال partie الطرف اللي باش هل مثلا تبغوا تفرجوا نص ساعة ولا حكاية، تنجمو ت recorder وها، تعملو recording. Donc كما تشوفوا تخدم simple على الاخر. فيه نحطو شوفوا مثلا قناة معروفة تلقوا فيها الMBC، تلقوا فيها معناها قنوات عرب كيما الجزيرة زادا والكل تلقاوها. باش لو تشوفوها ما كانش نتوما كي télécharger وه تفرجوا عليه اللي تحبوا. Donc هذوما كل القنوات، ما عليكم كان juste ت cliquer. مثلا هذه قناة ألمانية DW. Donc تستناو شوية. وتخدم لكم عادي. Donc كيف ما شفتو تخدم simple معناها الجزيرة اللي قلت لكم عليها، فرانس 24، برشا قنوات. Juste télécharger وه، خاطر بالحق معناها programme logiciel فاتق على الاخر. Donc نستناو شوية. What would be IP? What would be the purpose of going there without? For what? But you can guarantee to Donc كيف ما شفتوا تخدم عادي. you are not going to sign وهنا نوصل لاخر فيديو نتاعنا، نشاركم عجبكم نشاركم استنفعتوا منه، ما تنساوش like، commentaire، share، subscribe chaîne تاعنا. نشوفكم في فيديو جاي، سلام.